Bonjour, j'espère que vous allez bien. Nous montrons dans cette vidéo comment diminuer ou augmenter l'échelle d'une pièce sur le doigt. Donc, nous cherchons notre la pièce maintenant. Maintenant, notre Heidi. Voilà. Heidi la pièce d'elle. Comme chez l'insertion, insertion, comme chez fonction et échelle. كما تلاحظوا معايا هنا ليشيل ديالها واحد مثلا انا بغيت نكبرها جوج ديال المرات غادي نضرب واحد في جوج وغادي نشوف شنو غادي تعطيني دونك هنا بقاش كبير ليا بجوج المرات مثلا غادي نرجع وغادي نجي عاوتاني انسيرسيون فونكسيون اي ايشيل انسيكسيوني لا بيس ديالي وغادي ندير مثلا هنا ندير اوريجين هنايا مثلا غادي نديمينيها هاد جوج باش نديمينيها غادي نجوج نقسمها على جوج اللي هي واحد ولا مثلا نقسمها على ربعة اللي غادي تعطيني 0.5 دونك بحال اللي شي نصغرو ربعة المرات وندير اوكي كما طلعتو معايا لا بيس صغار جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان اي او روفوار